بس هيك. شو هاي؟ ذهبي، خدها. وشبك ليش حاسك مو على بعضي؟ والله ما بعرف. بدك تقتلني هلال مشان الذهب؟ والله عرفت انك رح تزعلي من هي الكلمة، بس هلا انا زعلان منك. يا ليش؟ لانك ما عم تفهميني. شو بدي افهم هلال؟ شو بدي افهم؟ بدك تقتلني انا وحكمت، وبدك تشيل الخزنة، وبدك يعني خاف منك؟ خفت منك انا؟ هو هو علينا لك هدية كلمة وطلعت مني، شو قلت لك ما قلت لك؟ مجنونة انت؟ انا اللي مجنني بس هو حكمة. لك كل هالعز وكل هالمال، وشوفي انت كيف عايشة، لك وشوفي انا كيف عايش، لك مو حرام؟ بلا والله حرام. هلال ما تحكي شيء، انا بحبك وبدي اياكي، انت نصيبي باذن الله ورح احطك بعيوني. بس انا هذا حكمة مثل الغصة واقف لي بحلقي. بعيد الشر عن قلبك، وان شاء الله بتروح هالغصة. ان شاء الله. بس لا بقى تدقق على كل كلمة بتطلع مني، أنا ما قصدي شيء والله. شو قتل ما قتل، بكرة بتطلقي منه وباخدك، وإذا ما طلقك رح أخطفك. بس أنا هيك أوقات بحكي شغلات شروي غروي، أصلاً كل حياتي أنا شروي غروي. أنت شيء الدغري الوحيد بحياتي. بحبك هدية، بحبك.